هاد العائلة بغاو يزوجوني وقالوا لي اليوم غادي نوريوك الزوجه. قالوا لي ضروري خاصك تزوج وتبقى معنا هنايا. الخوت دابا عارضين عليا للدار ديالهم، غادي ندخلوا للغابه باش نمشيو للدار ديالهم. عارضين عليا العشاء، غادي يوجدوا لي العشاء الاخوان. Let's go. Happy? Yeah, Your day good? Good happy. Good. اما good? සතුටු විධානවා. Good. من بعد ما شريت الدراجة للبنيته الصغيره، دابا غادي نمشيو للدار الاخوان. احنا داخلين في وسط الغابه. صراحة النهار كامل هما كيهضروا لي على الزواج الخوت، كيقولوا لي خاصك تزوج خاصك تزوج، وقالوا لي راه العروسة واجده، قالوا لي العروسة واجدة خاصك غير تزوج. قالوا لي واش الغاو تشوفها؟ قلت لهم الغاو لها نشوفوا هاد العروسة هذه، نشوفوا هاد العروسة الخوت ما نتزوج. صافي الخوت، غادي نستناو هاد العروسة تجي هاد النهار هذا. احنا داخلين very very happy. Good. ادغال، احنا داخلين وسط الادغال، المغامرات الملاح. يلا وصلنا دابا الخوت، غادي نهبط نعاونهم. يا بسم الله. مسكينه عيات هاد النهار، خرجنا هاد النهار كامل عيات. Hi video you were. Okay، دابا الخوت غادي نجبدوا البيكالا اللي شريت ليهم. هذه هي البيكالا اللي خديت لبنتهم الصغيره، خصني نجبدها لهم الاخوان. الحمد لله وصلنا على خير وبخير، البيكالا وصلت على خير وبخير. Okay، هذه هي البيكالا المبروكه الاخوان. قولوا لي كي جاتكم، واش ناضيه ولا لا؟ شوفوا الخوت، ها هي عندك الطيح. المهم وصلنا دابا، جبدنا البيكالا، غادي يجبدوا حوايجهم كاملين وغادي نمشيو للدار، غادي نطفيو الحديده. الحمد لله على سلامتنا. යන්න යන්නලු. شوف الكليب ديالهم مسكين، غير شافهم جا من الدار حتى لهنا. واو دراري الدريات بالرجوله كاملين في الكومونتيرات تقولوا لي كي جاتها البيكالا، واش زوينة ولا لا؟ شو مسكينه هاد الكليبه هادي، شافتهم جات كتجري، فكرتني غير في الكلب ديالي، توحشتو بزاف ساكن. والله الا الكلاب اوفياء. قال لك الا بغيتي loyalty دير حداك animal. مسكين راني خايف على الميمه ديالنا بالي طايحة صاحبي. Okay، مساكن هاد العائلة هادو غادي نودعهم، بقات لي معاهم اخر ليلة الخوت، وغادي نمشي لواحد المدينة جديده. شوف الكلاب شحال زوينين، الحراسه، واو على سعاده. شوف شوف شوف، بقات لي هذه اخر ليلة معاهم الخوت، وغدا ان شاء الله غادي نسافروا لمدينة جديده. يلا وصلنا دابا الخوت للدويره، كنستناوهم يشعلوا الضوء. دابا هذه الدار ولات دار يا الاخوان. العائلة ديالي كلاب صافي حفظوني، ما بقاوش اتاكيوني، وليت واحد منهم الاخوان. ها هي البيكالا ناضيه ناضيه ناضيه، راها تتعلم راها تتعلم. هاي دابا راه كتدرب على البيكالا. This is first time bicycle, first time. Ah, first time. First time. قال لي بانها اول مرة يعني تسوق البيكالا، هذه اول مرة في حياتها الاخوان. حققنا لها الحلم الاخوان، حلم الطفوله. دابا هي تبقى عاقلة عليا حياتها كاملة بالرجوله، نهار تكبر ووالديها يبقاو عاقلين عليا حياتهم كاملة. مشات. Ah, kitchen. ها هي مراتو مسكينه كتوجد ليا العشاء الاخوان. تعلم، راها فرحانة دابا غادي تفرع لهم راسهم. ماما. يا ماما here غادي تفرع لهم راسهم دابا، غتبقى غادية جاية عليهم، غتبقى غاديه جاية، غتبقى من بلاصة لبلاصه. واحسن حاجة عندها واحد الجرار على اليمين وعلى اليسار، كيحافظوا عليها باش ما تطيحش، كيخليو لها التوازن. والله الا فكرتني في الطفولة ديالي اقسم بالله، هي مات والدي كانوا يجيبوا لي بيكالا وكنت كنبقى فرحان. والله حتى انا حاسس بها دابا، اقسم بالله الا حاسس بها. اي واحد بحالي غيتفكر الطفولة ديالو غيسترجع هاد اللحظات هادو. والله الا لحظات زوينة صراحة. No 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 صاحبي، عندهم واحد ال plan هنايا، كيجيو كيبقاو يسجدوا لك اصاحبي، اقسم بالله. هذه ثاني مرة، ديك المرة فاش جبت ليها الحوايج قلت عليها no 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 no، عاود كان هاد المرة حتى ما كنفهم والو، حتى كنلقاها حدا رجليا. هاد المرة عاود كان جات ما فهمت والو. انا عندهم هاد ال plan هذا، واش زعما كيشكروا به الناس ولا في الديانة ديالهم هكا ولا ما عرفتش. واخا ماشي مزيان هكا اصاحبي، ماشي مزيان. واش انا جايب لها هديه باش تجي دير هاد ال plan هذا؟ المهم معليش، راه صغيرة وما تعرفش ما كتعرفش. شو مساكن وجدوا لي العشاء الخوت، داروا اللي في جهدهم باش يوجدوا لي العشاء، اقسم بالله كبروا لي في عيني اصاحبي. داروا لي الشلاضه، داروا لي هاد الساندويتش، مرات دارت لي الساندويتش Kitchen. Chicken. Ah, kitchen. Paratha. Kitchen. داروا لي العشاء الاخوان. شو جابت لي كاس ديال الماء، كاس ديال العصير. هو كيوريني راجلها دابا باش معمر هذا الشيء هذا. اومليت. Ah, omelette. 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 Okay، egg omelette. Okay، هذا الاخوان بحال المسمن معمر بالبيض لداخل، مع الفريت، مع هاد الساندويتشات، مع الشلاضه، مع العصير والماء. Thank you so much. دابا غادي نقصيو الخوت هادشي اللي قسم الله وغادي نمشيو في حالاتنا. You eat. No, full. You eat, you don't eat. Okay. راه هما ما كيضحكوش، راه كيقولوا لي خاصك تزوج، راه ندبروا لك الزوجه، وكاينه الزوجة موجوده، نزوجوك الا بغيت تبقى معنا هنا. وقالوا لنا نعطوك حتى فين تعيش معنا، ما تخلص والو. وراكم سمعتوا في فيديوهات اللي قبل، قال لي بانه يعطيني فين نعيش باطل ب0 درهم، يبني لي فين نعيش. الخوت راه مساكن بكثر التعامل اللي تعاملت معاهم وليت عزيز عليهم ديال بصح، بغاوني نبقى عايش معاهم. ولكن الخوت ما راه ما عارفينش انا كنعاونهم في سبيل الله وصافي. انا الصراحة باغي نتزوج، ولكن الخوت باغي نديها مغربيه، بنت بلادي. ما كانتش مغربية ما نتزوجش الخوت. مغربيه، ما عنديش مشكل في المدينه، المهم تكون مغربية وصافي. المهم الخوت، راه باقي الجزء الثاني. الا بغيتوا الجزء الثاني خليو لي في الكومونتيرات بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني، وغادي نلوح لكم الجزء الثاني. هي هذه ال page ديالي جديده، غادي نخلي لكم ال lien ديالها في اول commentaire. الرابط ديال ال page ديالي غتلقاوه في اول تعليق الاخوان. غير دخلوا لاول تعليق غادي تلقاو ال commentaire ديالي هو الاول، فيه واحد الرابط وطاو عليه، غادي يدخلكم direct لل page ديالي الثانيه، غادي تلقاو تما الفيديو وهو الجزء الثاني. الخوت كاملين في الكومونتيرات خليو لي بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني.